البنات تلاقيت مع اكبر متكبر تلاقيته في حياتي comme par hasard دابا في المول. هو footballeur مغربي، كان معايا صحاباتي ماشي مغربيات و il était à côté، donc قلت ليه يلا، قلت ليه hi، كيخنزر. Mais vraiment السيد il est pas normal. جا عند واحد المغربي قمعو، mais c'est incroyable. دابا داخله l'hôtel، شفت حدا الباب، قلت ليه راه it's not nice، يقول لي fuck you. قلت ليه fuck you too. زعما c'est incroyable. شكون هو footballeur؟ زياش. Tellement je l'aimais, tellement je le déteste maintenant. C'est incroyable vraiment. اللي كيبان لنا في التلفازه حاجة والواقع n'a rien à voir. هذاك الولد المغربي مسكين اللي شفتو كيقول لي préfère هذاك الولد المغربي مسكين، il est gentil، قال لي اختي فاتي راه ما كيتسولش. واش دابا هاد les footballeurs ما في خبارهمش كانوا اباطره قبل منهم وكانوا ملايريه، وفي ليلة ونهار وبداك الغرور ما بقى عندهم حتى ريال، في اخر ايام حياتهم ما لاقيين ما ياكلوا والناس كيعاونوهم؟ ما فهمتش شنو الاحساس ديال، je sais pas. انا بعدا j'étais choquée. انا يمكن un peu devant غير بديك الفرحه، quelqu'un que j'aime، je voulais زعما juste lui dire que تبارك الله عليك ولا حاجة هكا، on s'en fout. المهم tellement j'étais choquée، je voulais partager. Et surtout il m'insulte. ملي قلت ليه حشومه هادشي اللي درتي، قال لي، تلاقيتو par hasard عاود، قال لي fuck you. ياك بحال هكا كتقول les femmes اللي في عائلتك. ما تنساوش تزورونا على الصفحة الرسمية ديال لاله مولاتي وتضغطوا على subscribe باش توصلوا بكل جديد. اذا موضوع الليلة هو ان الممثلة مغنيه ملكه الجمال فاتي جمالي قالت بلي اليوم تلاقات بزياش وشافتو قمع شي fan مغربي بغى يتصور معاه، وهي قالت له زعما it's not nice، وهو جاوبها بواحد الكلمة خايبه. ما عرفناش شنو وقع. مهم ما كناش تما، mais it's not nice ما كتبينش انك مغربيه، خصك تدوي مغربية باش زياش يعرف فكرة مغربيه. خصوصا انا كنظن 100% ان زياش ما غاديش يعرف فاتي جمالي الا ما هضراتش وعرفها مغربيه. كنقرا les commentaires وداكشي، بغيت نلقى شي واحد زعما متعاطف معاها ضد زياش، ما لقيتوش. كلشي كيشوف ان زياش كيتصور مع les fans، كنشوفو كيحطوه les fans معاهم. اشنو وقع اليوم؟ peut-être زياش ماشي في الكانه ديالو باش يتصور مع داك الولد. حتى شي واحد ما غيوقع ما يعرف شنو وقع. He is زياش، راه زياش caractère différent على les joueurs. كنت تلاقات مع شي joueur اخر peut-être يضحك معاه ويجمع معاه، mais راه زياش هذاك. عندك فاطمة ماشي جمال، مشى عند خانه كاع يدور في تيندر هاي. صحاب داك السيد كيتفرجوا زعما صرابر ومنابر طالع، راه ما يعرفكش اصلا، عنده مع ال Netherlands. الصراحة ماشي منظر اخي زياش كلاعب محترف كيبغيوك المغاربه، ما كانش خصك تدخل هذيك الهضرة، خصك تبزق عليها. تلاقيت مع زياش ما بغاش يهضر معايا واحد المنفخ، وانت راه الشرق البحري ديال الوداد ما يهضرش معاك انتيا. حنا 40 مليون مغربي كنعرفوا زياش الاختصاص ديالو هو يتيري الكوفرات ماشي طايح فيهم. سكنتي باش دايرة لاباس، زياش راس الدقب في المونديال. حلي عينيك شوفي ولدنا مع من كيمشي، ورغم ذلك وما مسوقش ليها. حكيم زياش راه هولندا وتكبر عليها. عاد انتيا تصحابي راسك وليتي مشهورة، راه يلاه كيعرفوك داركم، راه مازال باقا ما تشهرتيش. قال لك زياش قمع فاتي الجمالي وسط كاع هاد حكيم هذا عندهم مع الكفرة الداخل وخارج الملعب. عرفتي الا كان دارها راه ماركا super hat-trick هاد السيمانة. وزياش باش كيعجبك رقيقي حتى في القميع. خروج البنج ودخول زياش، غادي البنج وقمعها قالها غير زياش. بصراحة هي تخلقات غير القميع، حمقى هادي حتى هي، وهو هولندا وتكبر عليها بقيتي غير انتي. بهاد الشيء اللي دار زياش يستاهل الكره الذهبية. بيلانتي اللي ضيع هاد البنين ماركا عليك نتيا. صافي فاطمة ما تبكيش ما تبكيش، غنطلبوا الركراكي ما عيطش ليه المنتخب، ولا ما يكونش لقيتيه مقطوع زعما. لا لا يكون ما تفرجش في سوحليفه.